فين؟ خليك مكانك. لو جيت ورايا هصوت وهلم عليك الناس. راجع محمود زي الفل. تجنن. ايه رايك يا محمود؟ عاملين ايه سوا؟ عايز مش فاهمك. ازيك؟ صباح الفل. عايزه ايه؟ عامل ايه يا لولو؟ يعني عايزه ايه؟ مش فاهم. مش انت جاي عشان ترخم عليا وتديني رسمه وكده؟ لا انت كده قصدك على حد تاني. محمود كده عندك صوره طالعه حلوه؟ حلو زي القمر متقلقش. انا بصيت على الكادر وخدت بالي من الشمس وتعامد الشمسيه. ده انا قاعده هنا مستنياك. يعني ايه تعامد الشمسيه؟ انت اكيد قصدك على حد تاني غير وانا جاي اتصور صورتين وماشي. بس الفيو هنا عاجبني قوي. حلو. طب ما انا بتصور معاك اهو. تعالى تعالى. صور معايا. انا عايز اصور لوحدي. دي انا ما بشوفش كده بصراحه خالص يعني. حبيبي انت اللي جاي تقعد جنبي. انت اللي سبت هناك. طب خلاص اوكي. ما هو عشان خاطر هنا بس الفيو حلو. انما انا بس انا ماشي. ما انا عشان طب ممكن بس خليني اصور صورتين وامشي بس. لا انت عماله تتكلمي كتير. انا هتصور معاك. انت بتفكرني عارف انت بتاع طبازه ولا طب خلي صور صوره وامشي واتكل على الله. في ايه؟ طب ما تتصور اهو. انا قاعده ما كلمتكش. طب كمل. ممكن احمد صوري كده بالمجد. محمود كده طلع حلوه الصوره عندك؟ بيرفكتو ما تقلقش. كده كده بيطلعوا حلوين. طب بقول لك ايه؟ طب انت عندك الكادر ده حلو. ده احسن ولا ده؟ لا ده علشان خاطر ممكن تكون ثواني بجد. هو حبيت. ايوه بقى ما عندك حبايه تحت عينك هنا شايفاها. اديله ده. انا اتصور وامشي بجد الصوره. هو ده على فكره انا كل شويه بسيبك تتصور وبرده انت ما بتتصورش. يعني في فضول تطفل فظيع بجد. يعني الواحد يجي يتصور صورتين بجد تطفل فظيع بجد. مش فاهم بجد. انا ازاي حد جاي يتصور صورتين كده بدماغ عاليه وحد يقعد كده يرخم عليه يعني. يا اخي ده انا ازاي وحشه كده؟ صور محمود. انا ازاي وحشه كده؟ انا بس لو تطلع لي الرسمه ونخلص رسمه ايه ده؟ هو انت قصدك على حد تاني غير رسمه ايه وطرق ايه وبتاع ايه؟ هقول لك انا رسمه ايه. عايزه ايه؟ خلاص خليها هتطلع كده. انا مش مستعجل. خلينا قاعد. مش عارف اقعد في مكان ياخد صورتين كده وامشي كده بهداوه بجد. سيبيني يعني اصور وامشي بجد. مش فاهمك والله. يعني انت مش هتجيب الصوره؟ طب معلش بس يعني انت مش عالي. مش عالي مين؟ الضحكه السمايل باينه. طب انت ممكن تتفضل تقوم؟ ايه؟ ممكن تتفضل تقوم؟ اتفضل اقوم ليه؟ مش فاهم. علشان انا كل ده فاكراك حد اعرفه ودلوقتي انت مش الحد اللي انا اعرفه. فممكن تتفضل تقوم؟ لا ما انا هو ايا كان الحد انت عارفاه ولا مش عارفاه. انا جاي اتصور في المكان عامه مش بتاعك. فجاي اتصور صوره ماشي. فايه خدني كده. يقرف. ممكن بس خليك في حالك. شكلك وحش والله. خليك في حالك بجد. انا بحاول اجاملك من الصبح وفاكراك حد تاني. لا يعني مفيش رسمه. رسمه ايه وبتاع؟ مفيش الكلام ده. خلينا طيب. نصور مظبوط قوي. يعني مظبوط قوي. رايحه فين؟ مش رايحه في حته. رايحه فين؟ مالكش دعوه. طب بقول لك خلاص. رايحه فين؟ خليك مكانك. لو جيت ورايا هصوت وهلم عليك الناس. طب اسمع. ولا تسمعي ولا تتكلمي. انا سايباك عمال ترخم عليا من الصبح على اساس انك علي الرسام وهتطلع تديني رسمه في الاخر. بس بعد كل ده ما تطلعش انت علي. انا عايزاك تقعد هناك وتسكت. مش رايحه فين؟ هي بقى فين الرسمه؟ هو انت كنت رايحه فين؟ هو انت مش ماشيه؟ لا كنت برمي باكت السكر. اقسم بالله. ايوه. يا الرسمه. عمال اقول لك هات الرسمه هات الرسمه. رسمه ايه؟ كيوت قوي بجد والله. انا عايز ارخم واعمل نفس اللي بعمله كل مره. مش عارف. مش هتعرف ترخم عليا. ترخم على حد ما يعرفكش. بس انا عارفاك هترخم عليا. اديني فرصه طيب. لا هقطع عليك على طول. احنا لسه هتقعد ترخم عليا وتقعد تتكلم وبتاع ونلنجر. لنجر ايه لنجر؟ انت جاي منين انت؟ مش فاهم. من الشمس. طب بص كده الكاميرا. قاعد لك الموقف من الاول.